بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، طلبة العلم والعلماء، أيها الدعاة الأجلاء، معشر الحاضرين والمشاركين النبلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، ومتعكم بالصحة والعافية وأبقاكم، وأدام الفرحة والبهجة والسرور بلقياكم، ورضي عنكم وأرضاكم. أيها الإخوة الكرام، لقد جئتكم من المملكة العربية السعودية، بلاد الحرمين الشريفين، مهبط الوحي وقبلة المسلمين ومهوى أفئدتهم. جئتكم من مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسكنه ومهاجره، من المدينة المنورة، من طيبة الطيبة. جئتكم زائراً ومشاركاً في هذه الأنشطة الدينية والعلمية والدعوية والتربوية. أحمل إليكم أزكى مشاعر الأخوة والألفة والود والحب والوفاء والعهد. لطالما استحثني إليكم الحب والإيمان، وإن نأت الأوطان وتباعدت البلدان، جعلنا الله وإياكم من المتحابين فيه، الذين يظلهم في عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أيها الإخوة، يشرفني اليوم أن أحضر هذا الملتقى المبارك، والتي تقيمه جمعية أهل الحديث، وهي أعظم وأقدم وأكبر الجمعيات الإسلامية في شبه القارة الهندية، كما أنها من أهم المؤسسات الإسلامية الدعوية في العالم، والتي قامت على منهج أهل السنة، دعوة إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وفهمهما على ضوء فهم السلف الصالح، كما أنها من أهم مدارس الحديث الشريف والسنة النبوية وعلومها. أيها الأحبة، والمنهج السليم، منهج الحق والعدل، منهج أهل السنة والجماعة. العالم الإسلامي بحاجة ماسة إلى الإرشاد والتوعية الدينية، ومحاربة المناهج البدعية والشبهات الانحرافية. وأولى الناس بهذه الأمان لما قال: بلغوا عني ولو آية. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. وفي هذا الحديث إشارة من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ما تتعرض المبطلين والجهال. إنها معاول ثلاث، كل واحد منها يمثل خطراً على السنة، فنسأل الله أن يبارك فيكم وفي جهودكم، وأن ينصر بكم دينه، ويعز بكم كلمته، ويظهر بكم السنة. أيها الناس، إن الإسلام
أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله جل وعلا أن الله صوره في أحسن تقويم وركبه في أحسن مثال وتصميم. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وقال سبحانه: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله جل وعلا أنه سبحانه خصه وفضله فاستخلفه في الأرض. قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله